لي كنت يا بابا ما في بالو لينا باكس تروح خير هم كيف الهم اللي انت عايشه فيه وعم تقيم مقدار ضغطك في وسط نصف الزبله ماناش كيف يا مالك انت حبيت امراه واخذيتها وانا اخذيت امراه وما اعرفش نحب تعرف مالك ياسر حبيت فيك حبك لمرتك وحشتك يا بنت ياسين انت بركان حسوا بنهار نجم يترشد في وجهي Je ne veux pas de ça dans ma vie. Restez bête, écoute-moi ce qu'il y a. Ça a l'air que c'est l'air que je m'en kiffe. Ok, tu te donnes le loyer de salaire. Tu peux te bien en aller, Hans.